السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. للأخوة المحامين والأخوة المتدربين 5 أمور مهمة قبل حضور الجلسة القضائية. الأمر الأول وهو من أهم الأمور استحضار تفاصيل الواقعة واستيعابها بشكل صحيح وكامل. لما أقول بشكل صحيح وكامل، أحيانا تستوعب استيعاب كامل لكنه غير صحيح، فهمت واقعة غلط، فهمت إقرارات بشكل غير صحيح، فلا بد تفهم فهم صحيح وفهم كامل. أحيانا يكون عندك فهم صحيح لكن فهمت بعض الوقائع وتركت البعض الآخر، وهذه من أكثر أسباب ضياع بعض القضايا أو تأخير بعض القضايا. الأمر الثاني، حضر المطلوب قبل الجلسة بوقت كافي. يعني الدائرة القضائية طلبت منك جواب، ليس من المنطق ولا من المعقول أن الجواب يكتب قبل الجلسة بسويعات. كون أنك ترى نفسك فاهم ومستحضر وما تحتاج، هذا مهما يكن يعد قصور في القضية. ليش قصور في القضية؟ إلى هذا اليوم نكتب أحيانا لوائح ثم نتفاجأ ببعض التفاصيل تأخذ منا وقت أكثر، تحتاج إلى استفسار أكثر، تحتاج إلى تحضير بعض البيانات والأوراق للاطلاع عليها وللتحقق من صحة هذه الكتابة، حتى إذا قدمتها للدائرة القضائية ما يكون فيها تناقض، ما يكون فيها إشكالات. فلذلك لابد أنك تستعد قبل وقت كافي. الأمر الثالث، إذا كانت القضية مرتبطة بأشخاص آخرين خارج أطراف النزاع، يعني ليس المدعي ولا المدعي عليه، مثلا شهود أو دوائر حكومية تم مخاطبتها، من الجيد أن يكون هناك مراجعة للأطراف الخارجيين قبل الجلسة. يعني مثلا إذا في شهود يتم التنسيق مع الشهود على وقت الجلسة وطريقة الدخول للجلسة وإيش اللي سيحصل في الجلسة. البعض أول مرة يدخل محكمة ما يدري كيف بشهد، كيف القاضي بيسألني، يجي مرتبك إن ما نلقن الشهادة، حاشا وكلا، وهذا لا يجوز شرعا. لكن نفهم أنك ستدخل المحكمة عن طريق اليوزر كذا كذا كذا، أو عن طريق الرابط أو إلى آخره، حتى يدخل وهو مستوعب استيعاب كامل إيش اللي بيصير وكيف القاضي بيسمع الشهادة. أو مثلا لما يكون هناك خطاب عند الحكمين أو خطاب عند قسم الخبراء أو خطاب في جهة حكومية، يتم التحقق من هذا الخطاب هل وصل أو ما وصل قبل الجلسة، حتى يتم حضور الجلسة بمعلومات منتجة أو تكون الجلسة منتجة. طبعا أنا أتكلم عن الشيء اللي تستطيع أن تصل إلى نتيجة فيه أو جواب فيه. بعض الخطابات قد تكون سرية أو بعض الخطابات قد تكون بين الدائرة وبين الجهة الأخرى ليس لك الاطلاع على مضمونها وعلى تفاصيلها. التنبيه الرابع، وهذا أخص به كل شخص حاذق وكل شخص يدخل في قضايا قد تكون شائكة أو دقيقة. بعض القضايا تحتوي على أمور تحتاج إلى دراسة. لا أقصد التصور الكامل ولا الصحيح، لا، بل أقصد الدراسة. وش معنى الدراسة؟ يعني يكون الموضوع مثلا في جزئية أو منازعة في موضوع دقيق فيما يخص الشركات وتصفية الشركات، وهناك اختلاف قانوني في فهم هذا الإجراء أو التعامل مع هذا الإجراء، فتحتاج أنك تدرس هذا الإجراء وتنظر في رأي المتخصصين في هذا الإجراء، كيف سيتم التعامل معه، كيف أبين للدائرة وجهة نظري، كيف أبين الجانب اللي يخدمني في القضية. أو مثلا الموضوع ينبني على مسألة شرعية، في مسألة تمام البيع من عدمه أو فسخ البيع من عدمه أو بطلان البيع من عدمه. لابد أن أكون أدرس المسألة وتصور المسألة والقول الصحيح في المسألة وكلام أهل العلم في المسألة قبل الدخول فيها، لأن بعض المسائل إذا ما درستها وكنت مستحضر للإشكال والنزاع اللي فيها ربما تدخل ويحصل نقاش ويكون الخصم أو الطرف الآخر يتبنى رأي آخر يخالف رأيك ويستطيع أن يوجه الموضوع للاتجاه الذي لا يصب في مصلحة الدعوة. التنبيه الخامس، عزز البيئة القريبة من قبل الجلسة. يعني لابد أن يكون مكان مهيأ. يعني على سبيل المثال تحضر جلسة في سيارة، هذا ليس مكان لحضور الجلسة وليس مكان للاستحضار والتفرغ الذهني للتعاطي مع الدعوة بالشكل الصحيح. لما يجيك سؤال لابد يكون المكان مهيأ للجواب بحيث أنك تكون ذهنيتك صافية وعقليتك حاضرة. أما أن يكون في طريق وإزعاج وممكن الدائرة القضائية تتضايق من أنك تحضر الجلسة في هذا المكان، هذا مكان غير مناسب. كذلك المكان لابد يكون مهيأ فيه جميع الأدوات اللي تخص قضيتك. يعني وش معنى الأدوات؟ ما نتكلم عن أجهزة، نتكلم عن الأوراق اللي تخص القضية، نتكلم عن الملفات المطلوبة. ممكن الدائرة تقول وين الصك؟ تقول الصك جاهز. طيب الإقرار اللي ذكرتوه في الجلسة رقم كذا، وش وضع هذا الإقرار؟ تقول والله الإقرار هذا هو موجود وكذا كذا كذا. كيف يكون؟ لابد البيئة مناسبة، البيئة حاضرة جاهزة، الأوراق بين يديك، وهذا من أهم التنبيهات. كذلك أختم بهذا التنبيه، وهو تنبيه مهم، لابد تستحضر اللي صار في الجلسات الماضية كلها، وكذلك بين يديك جميع ضبوط الجلسات الماضية. لو قدرت تحفظها زي اسمك احفظها. كيف؟ أحيانا القاضي يثير جزئية في جلسة مضت قبل جلستين، قبل 6 شهور أحيانا، فلابد تكون مستحضر. تقول لي والله يعني بحفظ كل الجلسات، هذا جزء من عملك الله يعينك. لابد، أنا ما أقولك احفظ الحروف، لكن لابد تستوعب أنه صار كذا وصار كذا وصار كذا. يجيك الخصم، هذه مرات بلا في قضايا كثير، يقول يا شيخ أقروا في الجلسة رقم كذا. لما تجي وانت مستوعب تقول لا يا شيخ ما قرينا، اللي قلناه كذا وكذا وكذا، حينها يكون جوابك جواب القوي المستحضر. لكن لما تقول لا وش قرينا، وين قرينا، كلام عام
اتهام وربما تجاوب تنكر ثم تكتشف ان انكارك في غير محله، لابد تكون مستوعب جميع التفاصيل واخص منها الجلسات الماضيه. هذه جمله من الملاحظات، ويسعدني من المشاهد الكريم من المحامين او المتدربين او المختصين تقديم ما يرونه من ملاحظات ومن امور يجدر التنبه لها قبل حضور الجلسه القضائيه. اسال الله يحفظنا واياكم، والسلام عليكم ورحمه الله وبركاته.